يمكن بتفتكري إنها قوة داخلية بنتولد بيها، لكن الحقيقة الإرادة أنواع، وكل نوع بيشتغل بشكل مختلف جوانا. في إرادة بتشتغل تحت الضغط اللي هو ستريس ويل باور، ودي اللي بتخلينا نكمل الشغل وإحنا تعبانين. وفي إرادة بتحركنا من الشغف والحب، دي بتبان لما بنشتغل على حاجة بنحبها من غير ما نحس أي مجهود. وفي إرادة دفاعية بتظهر لما بتكوني مضطرة مش مختارة. اللي بيحصل إننا بنعتمد طول الوقت على نوع واحد بس، غالبا الإرادة اللي جاية من الخوف أو الالتزام، وده بيستنزفنا وللأسف هي اللي بتحركنا. الإرادة مش مخزون لا نهائي، هي زي عضلة أو بطارية، لو فضلنا نضغط عليها من غير ما نغذيها بننهار مع مرور الوقت. في سلامة مش بس هنفهم أنواع الإرادة، إحنا كمان هنكتشف أي نوع أنسب لينا ونعيد برمجة دوافعنا من العمق علشان تعيشي بحالة داخلية من الانسجام مش الصراع. أوقات الإرادة مش إنك تجبري نفسك، الإرادة الحقيقية هي لما بتكوني ماشية في اتجاه بيغذيكي أنت من جوه مش بيستنزفك.